بسم الله الرحمن الرحيم. فيديو النهاردة خاص للمبتدئين، هنتكلم فيه عن 2 موديفايرز مهمين جدا في شغلنا على 3D Max، هما السويب والبيفل بروفايل. بنستخدمهم في ايه؟ اللي قدامي ده قطاع فيه كورنيشة. الكورنيشة دي انا مطلوب مني ان انا احطها في شغل انتيريور، تمام؟ هنحطها ازاي؟ عن طريق واحد من الموديفايرز اللي انا ذكرتهم، اما عن طريق السويب او عن طريق البيفل بروفايل. هنشوف الاول عن طريق البيفل بروفايل بتتعمل ازاي. في هنا موديل كده لأوضة، المفروض ان انا عايزه احط الكورنيشه بتاعتي دي هنا ما بين السقف والحيطه، تمام؟ في الجزء ده. قبل ما اعمل اي حاجه هدخل على الطب كده وهاجي على القطاع ده، هل هو بالنسبه لي المقاس بتاعه مظبوط؟ انا اعرف مقاسه منين؟ هنيجي هنا عند قائمه يوتيليتيز، اضغط عليها واكون عامله سيلكت على القطاع ده واضغط على ميجر، وننزل هنا هنلاقي مقاس في الاكس كام وفي الواي كام. عندي 4 سم في 8 سم. طبعا القطاع ده صغير جدا والكورنيشه دي صغيره قوي. طيب نعمل ايه؟ ممكن نعملها عن طريق السكيل. انا عايزه ال8 دي مثلا نخليها 24، اذا انا هكبرها بنسبه 300%. طيب الاول نطفي الميجر ده، هدخل على السكيل، اعمل رايت كليك، تمام، واكتب هنا 300%. انا كده كبرت الكورنيشه بتاعتي. تعالوا ندخل تاني نشوف المقاسات بتاعتها. هلاقيها بقى 13 سم في 24 سم. خلاص كده هي تمام، المقاس بتاعها مناسب. نطفي ده، نرجع تاني زي ما كنا. دي اول خطوه لازم اتاكد منها. طيب تاني خطوه، عشان احط الكورنيشه دي عندي في الانتيريور بتاعي انا محتاجه ايه؟ مش محتاجه حاجه اكتر من باس. خلينا نطفي الاف 3. المفروض ان الكورنيشه دي هتتحط في الجزء ده الداخلي الاصفر ده، تمام؟ فانا هاجي هنا على الشيبس، اختار ريكتانجل وافعل سناب وهرسم ريكتانجل بالمنظر ده، واجي على الفرونت اتاكد ان مكانه صح، تمام. نفعل اف 3 تاني، هنلاقي ان الريكتانجل بتاعي اهو اترسم هنا الخط الابيض ده، تمام. تاني حاجه هنعملها ايه؟ مفروض ان انا عامله عليه دلوقتي سيلكت، موجود اهو. ادخل على قائمه موديفاير واختار من هنا، اكتب بي اي يطلع لي البيفل. بس لازم نخلي بالنا ان انا عندي حاجه اسمها بيفل بس وحاجه اسمها بيفل بروفايل. اللي احنا هنستخدمه هو البيفل بروفايل. هتك عليه كده هيطلع لي البارامترز بتاعته، تمام. انا هختار يكون كلاسيك وهضغط على بيك بروفايل واختار القطاع بتاعي اللي هو ده، تمام. ونشوف حصل ايه. في هنا خطأ حصل. الغلط ده يا ترى ايه؟ خلينا نمسح اللي احنا عملناه، خلينا نمسح البيفل بروفايل ده. خلينا نرجع تاني كده على الطوب. ايه بقى الغلط اللي حصل؟ هما في الحقيقة مش غلطة واحدة، هما غلطتين 2. اول حاجة لازم احدد القطاع ده وادخل على الفيرتكس واخلي النقطة دي اللي هي النقطة الثابتة بتاعتي اللي هتبقى ما بين السقف والحيطة، اختارها كده، تمام. اخليها تبقى النقطة رقم 1، اما عن طريق ان اضغط رايت كليك واختار ميك فيرست، تمام، او من خلال البارامترز بتاعتي هنا اضغط على ميك فيرست من هنا. يبقى دي اول حاجه مهمه انا لازم اعملها قبل ما اطبق البيفل بروفايل، اني اخلي النقطه اللي هي هتبقى مكان تلاقي الحيطه مع السقف
هي نمرة 1. دي أول نقطة. تاني حاجة، من شوية القطاع بتاعي كان صغير وأنا عملت عليه سكيل. مجرد إن أنا عملت عليه سكيل إذا أنا كده خليت مقاسه مش مظبوط. بمعنى إيه؟ إحنا قلنا قبل كده إن دي مقاسها 13 في 24، ال 24 اللي هي إيه؟ اللي هي ده أهي. تمام؟ طيب خلينا نعمل تاني بيبل بروفايل كده أوريكم حاجة. تعالوا كده نعمل تاني، نشوف كده الريكتانجل بتاعي اللي هو ريكتانجل 048. تمام، هنضغط نعمل بيفل تاني، سوري. تمام، واختار يكون كلاسيك واقول بيت بروفايل واختار القطاع بتاعي. اول حاجه اتصلحت معايا ان دلوقتي الكورنيشه نزلت في مكانها مظبوط زي ما احنا شايفين. تمام كده، خلينا نطفي الاف 4. المره اللي فاتت ما نزلتش الكورنيشه في مكانها مظبوط. ليه؟ لان النقطه الثابته بتاعه القطاع ما كانتش في مكانها الصحيح، ما كانتش رقم 1. يبقى دي كده احنا حلينا اول مشكله. المشكله الثانيه اللي باقيه لنا، لو انا اخترت الكورنيشه دي بعد ما عملتها ودخلت على اليوتيليتيز واخترت ميجر عشان اعرف مقاسها، المفروض ان المقاس بتاع القطاع اللي هو ده، اللي هو المقاس ده اللي هو كان 24، مفروض هو يكون المقاس ده اللي هو في اتجاه ايه عندي هنا في البرسبكتيف، اتجاه الزد. طب تعالوا نشوف في اتجاه الزد مقاسه كام. هنلاقي مقاسه 8 سم. طب ازاي والقطاع 24؟ الغلط ده حصل بسبب ان انا كنت عامله سكيل على القطاع. طيب نعمل ايه؟ ما هو احنا كنا محتاجين ان احنا نكبر القطاع. نعالج المشكله دي ازاي؟ خلونا نرجع تاني ونمسح البيفل بروفايل وندخل تاني على القطاع بتاعنا، نعمل عليه سيلكت، وهندخل تاني على قائمة يوتيليتيز، وهعمل حاجة اسمها ريسيت اكس فورم. هنضغط عليها وبعدين نضغط ريسيت سيلكتد وبعدين نضغط عليها تاني. تمام؟ ايه اللي انا عملته؟ انا رجعته للحجم الطبيعي بتاعه بس بنفس المقاسات اللي انا عدلتها. خلينا تاني نختار الريكتانجل بتاعي وندخل على قائمة موديفاير وبرضو اختار البيفل. تمام، نقول له كلاسيك وبيت بروفايل واختار القطاع. بالتالي دلوقتي الصورة واضحة ان هي نزلت مظبوط. تعالوا ندخل تاني على الكورنيشة دي من خلال قائمة يوتيليتيز ونشوف المقاس بتاعها بقى كام في الزد. هلاقي الزد بتاعي بقى 24 سنتي 91%. تمام، تعالوا نشوف تاني القطاع نتأكد ان هي مظبوطة. لو اخترت ده هلاقي برضو انها في الواي 24 سنتي 91%، نفس المقاس بالظبط. يبقى دلوقتي علشان نستخدم البيفل بروفايل انا محتاجة ايه؟ محتاجة قطاع كورنيشة، محتاجة يكون عندي باص. تاني حاجة اتأكد الاول من المقاس بتاع القطاع ان هو مظبوط، وبعد ما اتأكد من مقاسه لو انا حابة اعمل له سكيل اعمل له سكيل. تاني حاجة اتأكد من النقطة الثابتة بتاعتي ان هي تبقى اول نقطة واخليها ميك فيرست، اعمل لها ميك فيرست. تمام، اخر حاجة طالما انا عملت سكيل على القطاع بتاعي يبقى انا لازم اعمل له حاجة اسمها ريسيت اكس فورم وريسيت سيلكتد قبل ما استخدم البيفل بروفايل. كل الخطوات دي كلها لازم تتعمل في الاول. كده الكورنيشة بتاعتنا نزلت في مكانها بالظبط وبالمقاس اللي احنا ظبطنا بيه القطاع. دي طريقة. تمام، الطريقة التانية عن طريق السويب.
هنحتاج ايه في السويب؟ هنحتاج برضو يكون عندنا قطاع في الكورنيشة، وهنحتاج برضو يكون عندنا باس. انا عندي الباس طبيعي وعندي القطاع. تمام؟ خلينا تاني نختار الباس بتاعي. هو اتمسح. طيب نرسمه تاني. ندخل برضو على الفرونت ونحركه، ننزله هنا. تمام كده اصبح الريكتانجل بتاعي موجود مظبوط. تمام كده. هندخل على قائمة موديفاير، والمرة دي هنختار امر سويب. هنلاقيه عمل لنا شكل كده من عنده. القائمة دي اصلا بيبقى فيها اشكال جاهزة، وبما اننا مش عايزين اشكال جاهزة وعايزين نحط شكل من عندنا، فاحنا هنختار يوز كاستم سيكشن. تمام، ونقول له بيك ونضغط. تعالوا ندخل كده على الفرونت ونشوف الكورنيشة بتاعتنا موجودة فين. المفروض هي تبقى بادية مع الخط الازرق ده اللي هو بقى لونه اصفر لما وقفت عليه ده مع الحيطة. هي كده مش مظبوطة. طيب نظبطها ازاي ونظبط مكانها ازاي؟ عن طريق النقاط دي. طيب ممكن نضغط على دي ونجرب. تعالوا نجرب اللي تحتها. لا لسه برضو ما اتظبطتش. طب نجرب دي، طب نجرب دي، طب دي. طبعا الطريقة دي طريقة مش مظبوطة. تعالوا نطفيها ونعرف الطريقة السهلة اللي بخطوة واحدة بس نقدر نظبط بيها مكان الكورنيشة صح. هنضغط على Align Pivot. طلع لي القطاع بتاع الكورنيشة. تمام. المفروض مكانه قلنا يبقى فين؟ ما بين السقف والحيطة عند النقطة دي. تمام. طيب هنظبط مكانه ازاي؟ المفروض دلوقتي ان انا محتاجة احدد مين في النقاط اللي موجودة عندي دي هي النقطة الثابتة اللي هتبقى مكانها في الجزء ده اللي هو ما بين السقف والحيطة. انهي نقطة فيهم؟ اكيد النقطة دي. لو ضغطنا عليها ليفت كليك كده هبص الاقي القطاع بتاعي اتحط في مكانه بالظبط. تاني حاجة اتأكد منها ان اتجاه الكورنيشة مظبوط، يعني الشكل بتاعها للداخل مش للخارج. يعني كان ممكن يبقى شكله مثلا كده، اهو محتاج ان انا اعمل مثلا ميرور. لقيته مظبوط يبقى انا مش هحتاج الميرور، مش مظبوط اعكسه. خلاص كده الاتجاه بتاعه مظبوط. هضغط تاني على Align Pivot اطفيها، هيطلع الشكل بتاعي معايا بالشكل ده. تعالوا نفعل F3 ونشوف. كورنيشة مظبوطة وتمام. تعالوا ندخل تاني على المقاس بتاعها نشوفها طلعت هنا مظبوطة ولا لأ. هي كانت 24 اهي. يبقى احنا كده عرفنا ازاي نعمل الكورنيشة في شغل الانتيريور بتاعنا، اما عن طريق البيفل بروفايل او عن طريق السويب. وفي كل واحدة من الطريقتين لازم نراعي ان لو عملنا سكيل على القطاع لازم نعمله ريسيت اكس فورم الاول وبعدين ريسيت سيلكتد. تمام. ولازم برضو نحدد النقطة الثابتة بتاعتنا فين. لو استخدمنا البيفل بروفايل بنخلي النقطة الثابتة بتاعتنا تبقى ميك فيرست. تمام. لو استخدمنا السويب بنضغط على Align Pivot وبنحدد النقطة بايدينا، فالكورنيشة بتاعتنا بتنزل معانا مظبوط.